لا تقفوا ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. شوف قد هذه تعاليم جميله زين. ولا تمشي في الارض مرحا. انت حين صرت عضو شورى او عضو مجلس النواب ما شاف بيزات من قبل حية البيزات والملايين. هذا من يمشي ما يمشي عدل ترى في الشارع الارض يعني يفقد توازنه. ماكو بابا انت حين شيء يعني المال يزين الواحد. من قال لك المال يزين عدل ولا نعم مال معه كرم ممتاز عدل ولا لكن مال وكرم ماكو ما فرق عدل ولا يمشي مقرور في الشارع العام متكبر متعجرف شايف روحه فوق ما يسلم على الناس ما يتواضع ليس ارحامه ليس ابوه ليس امه. انت وين والصايب عدل ولا ان الانسان لا يطغى ان رآه استغنى. مو بس حصل فلوس اكو واحد حتى عنده علم ها عنده علم بعد يصير مغرور وصاير متعجرف. الحين صار خطيب ومشهور ملايين عنده في زين تتصل فيه ما يجاوب على الواتساب ما يجاوب. شنو انت شايف روحك؟ انا عندي خطباء مشهورين الحين. انا في التسعينيات كانوا يتلمذون عندي انا ادربهم خطابه وما اخذوا محاضراتي وهو يحضر منه ويقول للناس محاضره هو ياخذ محاضراتي وقرروا يقرا. الحين تتصل فيه ما جاوب على الواتساب ما جاوب. سنين صار له ولا يسال عنك. احنا محتاجين ليه بس شويه خل عندك ذوق. ذوق ماكو اصلا مروءه ماكو اصلا. لا شو متواضع يقول ولا تمشي في الارض مرحا. انت مين وقليك انت تصير مغرور. انت ادم اولك نطفه اخرك جيفه تؤذيك البقه تقتلك الشلقه. مين وقليك التكبر يا حجي واضح لنا قاعد تعلمنا الحكمه. ضع مشيتك في المحل ما يوق لك تمشي مرحا. انك شوف الله يقول انك لن تخلق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. عدنا معنا خليك متواضع. من صفات المتقين مشيهم التواضع. زين واجعلني بقسمك راضيا قانعه وفي جميع الاحوال متواضع. يعني في مشيتك متواضع في لبسك متواضع في اكلك متواضع. من تواضع للنار رفعه الله.